ما شاء الله. شوفوا الحشيش كيفاش يبري، كمان هذا ارتيفيسيال هما دايرينه. كاين زعما هادي راهي طايف في الحشيش ماشي يحرط فيه. السلام عليكم، كي راكو دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا رب. جيتكم فيديو جديد ان شاء الله. راني رايحه لواحد البلاصه كيما صداد، فيها ليسباس كبير، الخضوريه، لا فامي، العائلات يجوا فيها يجمعوا يرتاحوا هما ولادهم، يديروا بيكنيك هايل، يديروا فيها سبور. مع هذه الطريق طريق ما شاء الله للمشية، فيها الخضورية ثاني علامة. أتمنى إن شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. نديروا جولة مع بعض تحويسة إن شاء الله. إلا عجبكم هذا الفيديو بارطاجوه مع لي زامي تاعكم إن شاء الله. أيا معايا الطريق نوريها لكم. المدينة اللي نسكن فيها بزاف بلايص، فيهم الخضوريه، فيهم الماء. زعما راني غير في المدينه نتاعي، زعما ما نديبلاصيش ولا نمشي لها ابي ولا ما شاء الله. كاين زعما كاين بلايص سبحان الخالق فيما خلق. كيف شفتوا معايا الطريق راها صفراء، منا يفوتوا الواطه ومنا تاع الدراجات الفيلو. زعما اغلبيه هذه الطريق اسمها طريق لاسوفين، اغلبيه تاعها طريق خاويه، زعما قليل وين تفوت زعما لوطو ولا اي الناس زعما تتمشى وتشم الهواء النقي. ولي تعجبني في هذا الطريق نبغي نشوف الديار تاع لي فرونسي هنايا، زعما مختلفين على الديار تاعنا حنايا. حنا غير الداله البطيمات، بصح هما تلقى القرمود. كاين حنا في البلاد باللي كاين القرمود، بصح الاغلبيه تاع السكاني ولينا غير مع الداله. ايا تكتشفوا معايا كاين بزاف ديور شابين نموت عليهم مع هذه الطريق ان شاء الله. ايا نكملوا نتمشوا ونوريكم. شوفوا ما شاء الله كي محافظين على الطبيعه. شوفوا هادو كاع ديور بريفي. كيما راني نتمشى بالك راهم زوج تاع الواطه فاتوا عليا، كان اللي يجي يجري زعما وحدها. كيما هادي دار بريفي تاع واحد. نوريكم مصور فيها العواد، نصور لكم العواد ونوريكم. ما شاء الله زعما يحافظوا على الوسائل تاع الارض تاعهم. كتشوفوا معايا عود ابيض صغير. وهذه الطريق زعما كيما نقولوا محميه، زعما مربيين الكلاب، زعما ما عندكش وين توجي. هما زعما الكلاب يحموهم، زعما سيكوريتي، يشوفوا واحد براني ولا واحد يقعدوا ينبحوا. كالم، هادئه. خضوريه. مالغري انا في كيما قلت راه شهر سبتمبر، بصح كلشي خضر، كلشي خضر. بالنسبه لي يتعلموا زعما السياقه، زعما هذه الطريق تساعدهم غايه، باسكو الطريق تروح وتجي فيها رون بوين وما كانش فيها زعما السيارات بزاف ولا سيركيلاسيون ولا، زعما مليحه.
بعد انا بتاتا بالنسبه لي انايا كنت نجي لهذا الطريق وما زلني نجي فيها انا والزوج تاعي بالسياره منا باللوطو، زعما نتريني فيها غايه. قليل وين تفوت لوطو ولا. ربي عز وجل خلق لنا الاراضي والمساحات الخضراء، قال نعتنوا بها كما نقول. واحد كيعتني بالارض نتاعه ولا تعطيه امبوسيبل نتايا الارض ما تحتانيش بها وما تسقيهاش وما تحرثهاش وما تغرش فيها الورد، ما تعطيكش. دايرنا كي نشوفوا كي هكا تعجبوا سبحان الله. جنة فوق الارض كيفاش، باسكو الانسان خدم فيها وتعب، غرس الورد، هذيك هي عطاته. سي بوغ سا كلشي خضوريه، كلشي كيما قلت لكم في لي فيديو السابقين. البلاصه كاع اللي تكون فيها الماء تكون خضراء، على بها تعطيك النظره، تعطيك راحه نفسيه. صدقوني راكم تشوفوا هذا الشيء من وراء الكاميرا، بصح كي تشوفوه زعما اون فغي ولا اروع والله. مام هذه زعما غير طريق نيشان فيها من الديور والخضوريه ومن ثاني زعما مساحات خضراء على العموم، بصح تعطيك واحد النظره ترتاح نفسيا. شوفوا هنايا لي فرونسي زعما يديروا لي سباس بزاف تاع الاراضي عندهم، تلقى بزاف مساحات خضراء عندهم وطريق، ومن هي يديروا دار. المهم عندهم الجاردان ولي سباس تاع الاراضي كيما نقولوا حنايا ساكري، زعما يقدسوا هذاك الشيء، يقدسوه زعما لازم. ماشي كيما حنا، ماشي نقول لك حنايا قليل تلقى المساحات الخضراء، تلقى زعما غير الاكتظاظ تاع السكنات، تمشي للمدينه ولا حاجه. هنا ما من المدينه ما من صح لي فيل كبار وكل شيء، بصح هنا ما من المدينه كل شيء تلقى فيها بلايص تلقى. يا ربي كون يديروا اختيفيسيال، مانيش ننتقد ولا، بصح راني نقول في الفغي في الصح. مازال ما مشيت لهذا الصاد باش نوريكم. هذه غير طريق راني نهضر فيها وراني نوريكم في المساحات الخضراء. مازال ما وصلناش للبلاصه اللي رانا باغينها. كما قلت لكم هاهي بلاصه الماء توجور خضوريه فيها، ما احنا نقولوا الساقيه. ديما كي نجي في هذا الطريق تعجبني هذا الدار. شوفوا الدخله تاعها، هيا طريق كبيره يدخلوا لها. ايوه الدار كاع راها من تماك. باش نحافظوا عليها والاماكن الخضراء باش نحافظوا عليها ونلقوا بلاصه كيما هكا نقيه شابه مليحه. ديما الصوالح ما نخلوش بقايا الاكل نيشان في لابوبيل، ما نخلوش حاشاكم الزبل تاعنا في بلاصتنا وين كلينا ولا توجور. يا سيدي ما تلقاش لي بوبيل نديره في ساشيه ونديه معايا لداري وصاي. هذا هو زعما المنطق من هذا الكلام. كاين تاني هنايا كيما نقولوا حنا مزرعه صغيره ماما فيها عود. داري كان هنايا العواد، راه كاين غير هذا مش عارف يسموه. هو ياكل
هاي الساقية تاع الماء. كاين هنا واحد اللاك ممو صغير نضربوا عليه طله. ها هو هذا اللاك كمان هذا ارتيفيسيال هما دايرينه. شوفوه هما دايرين تسيويات. كملوا الطريق نوريكم البلاصه اللي قلت لكم عليها في الاول. ها بالك راه يبان لكم تقسم شراها. وي ها هو الغوصاج، ها الماء. كيما قلت لكم البلاصه اللي تكون فيها خضوريه تعرف باللي راها مسقيه بالماء، ديما الماء فيها ما شاء الله. شوفوا الحشيش كيفاش يبري. راني قريب نوصل لحد البلاصه اللي راني فيها، يعني ماشيه ليها الصطاد. كما شفتوا معايا لاغوصاج كيما الماء كل شيء وضح جسم الانسان 70% الماء في جسم الانسان. القول تاع وجعلنا من الماء كل شيء حي. يعني وصلت للبلاصه هذه هي كما راكم تشوفوا، راه فيها الغاشي راهم يلعبوا ليجان، فيها انتيغا كبير تاع البالون يلعبوا فيه. مام عندهم وين يحبسوا الوطاهم يقاروهم، زعما كاين لي سباس قاري لطوسك هنايا وروح دير بيكنيك، روح دير سبور زعما اللي بغيت، باسكيت هيا معايا نكتشفوه. هو مساحته كبيره كاين من هذه الجهه والجهه اللي الجهه الاخرى. زعما وين يبغي واحد يلعب البالون يبغي يلعب زعما مع لي زيكيب تاوعه ولا مع ولاده لهم مام وين يترينو. كاينه هذه على باليش تاعش، كاين من هيه شوفوا معايا راه واحد اللي راه يتريني. كاينه هذه كاين زعما هذه وحده هي كاين هذه وهذاك التيغات تاع الباسكيت فكرتني بالاخت اسماء ما راهش معانا، راهي في البلاد. نوجه لها تحيه من هذا المنبر. كنا نجو هنايا نلعبوا الباسكيت التيغه تاع الباسكيت. كاين ثاني هذه تاع الحديد تاع يسرينو، ماشي غير الحديد يسرينو. زعما كبير بزاف، اللي بغى يدير اكتيفيتي ولا يديرها. اليوم النهار شويه فيه الحمان، نهار سخون باسكو الايام الاخرى كاين شويه البرود، بصح اليوم نهار حامي. شو مع العشيه زعما شويه البرود يجي. وبزاف اللي يجوا لهاد البلاصه زعما المدرب يجيب ليكيب تاعه تاع باسكيت ولا فولي ولا بالون
بوكس لا بوكس ولا كلا اكتيفيتي يجيبهم هنايا ويدربهم زعما مليح. ولا اللي يبغي زعما يبغي يجري ولا يبغي يدير زعما كيما نقولوا كالرياضه، ولا كما تشوفوا معايا هذا السيد راه يجري ما عنده كاين مساحه كبيره يقدر بتيغان ولا يقدر بطريق ويجري فيها. هما جايبين صوالحهم، جايبين تاعهم زعما ايوا يدربوا. شوفوا معايا البلوط، ها هو البلوط، هذه شجره تاع بلوط، ها هي، ها هو هنا محتس. بس والله ما على بالي لا مليح ولا لا. ها هو هادو هنايا بويض الحجر الكبار، زعما انتردي لوطو تجي منا زعما فينا ليسباس هنايا وتجي هنايا تدخل تقري لوطوتك هنايا، ولا زعما دايرين لهم باركينغ لازم تماك دبر راسك تماك تقري لوطوتك ولا دبر على روحك. عندهم المساحات الخضراء ساكري، هذه مساحه خضراء كبيره مولاها راه يحرق تماك بالتراكتور. راني نجري، سمعتوني تنهدت، راني نجري. شوفوا ما شاء الله راه مولاها، راه يبان بعيد، راه طايف في الحشيش ماشي يحرط فيه. هذا اصطاد واحد الاخر تاني، هو زعما كل كارتي، هذا كارتي واحد اخر مشينا له، كل كارتي كاين اصطاد. شوفوا الاوراق تاع فصل الخريف، تساقط الاوراق. تلقى كل كيما نقولوا كل مجمع سكاني ولا كاختي ولا تلقى لازم كاين اصطاد، لازم كاين ليكول، لازم كما زعما لازم الاولويات، لازم العائلات زعما طبوقون صغير باش يديروا بيكنيك، باش يخرجوا، باش زعما مقدسين هذا الامر. هذه الطريق انتردي السيارات يفوتوا منها، غير اللوطويات ولا الفيلويات، هذا مكان انتردي لوطو فوت منا. زعما انايا خرحت كي قالوها لي، انا عاد نكتشف فيها هذا الطريق. شوفوا معايا وهذا الطريق ما شاء الله، اوبلا الماء راه جاي منا. وصلت لنهاية الفيديو، راني رايحة للدار، شايفين مع غروب الشمس
ان شاء الله يكون عجبكم هاد التحويسه معايا، ما كنتش طولت عليكم. شنو نقول لكم في الاخير؟ دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم.